السلام عليكم. اليوم غادي نشارك معكم واحد الحرشه ان شاء الله بالسميده البيضاء. الكل كيعرف السميده البيضاء، كاينه الصفراء وكاينه البيضاء. هاد السميده البيضاء طبيعية رخيصة على السميده الصفراء، هذه كتعمل 5 دراهم 4 دراهم كل واحد وشحال كيبيعها. المهم السميده البيضاء معروفة في المغرب، اصلا هي اصلية ديال المغرب. بسم الله. عندنا هنا كيلو لارب السميده، عندنا النافع هذا ها هو دقه هنايا عندي مدقوق، الملحة والسكر اللي بغى يديرو، اللي ما بغاش يتفاداه بلا ما يعملو. عندنا القليل من الزبدة وكأس الا لارب الزيت. ان شاء الله غنديروها بالخميره بلديه، ها هي عندنا الخميره بلديه ان شاء الله. نتوما كتشوفوا كلشي كيعرف الخميره بلديه، انا كنعجن بها اكثرية كنديرها غير هي. بسم الله. عندي مغربله الزيت ما نديروش كامل، كاس العرب ما نديروش كامل، غنديرو قليل، باقي غنحتاجو هذا من بعد. الزبدة عفوا بلاتي. دابا غادي نخدمها مزيان، غنبقى عليها حتى يدخل فيها ديك الزيت والزبده. بعد ما خدمناها مزيان دابا هي تخدمت. دابا غادي نحاولوا غنزولوا منها باش غنقرصوا. ها هي هادي باش غنقرصوا سميد، باش غنقرصوا الحرشه ان شاء الله. غادي غنخليوه هنايا. عاد غنديروا دابا النافع مدقوق، الملح على حسب الذوق، كل واحد وشنو كيبغي، السكر اللي بغاة يديرو، اللي ما بغاش يتفاداه بلا ما يديرو. ان الاطفال كيعجبهم الحرشه، خاصها تكون شوية حلوة باش ياكلوها. عاد غنديرو الخميره بلديه. بسم الله. ها هي ندير لها 2 مغارف الخميره بلديه. انا كنتفادى هذيك الخميره مرة رومية، ما بقيتش كنديرها اكثرية، دابا كنخدم غير بلديه. دابا غادي نخوي الماء على حساب. دابا غادي نبقاو ندلكوها مزيان، ما ندلكوهاش بحال العجينة ديال الخبز، غير بالصبعين ديالنا. ها هو غير بالصبعين صافي. دابا غنخليوها واحد 5 دقائق غادي تشرب، غنوليو نقرصوها. سمحوا لي انا مزروبه شوية، عندي المدرسة في الصباح. دابا غادي نجيبوا المقله، ها هي هذه اللي خلينا منها، ها هو. ديك شوية الزيت اللي قلت لكم بقى عليا ما نديروش كامل، غندير القليل صافي، لان ما عنديش، عندي الحرشه. صغيرة ماشي كبيرة شويش، تقريبا جا فيها نص كيلو. ما يمكنش ندير لها كاس الزيت كامل. وحتى اللي ما كيعرفش يقرص الحرشه هيدا بيدو يدير لها هيدا في الطاسه ديالها النيت، هي كتجمع راسها الراس. هانت هاي، واخا تكون عمرك ما عملتي الحرشه تعدلها بيدك، هاي ساهله. الطاسه ديالها كتقرصها نيت. هي خويناها بها نيت. دابا غادي نجيبو السميده اللي بقات علينا التقريصه، غادي نبقاو عليها هيدا حتى تعوض نيشان صافي. وهي اسهل ما يكون، هي اسهل حاجة هي الحرشه. اي واحد كدوز لها بحال هيدا بيدك، علاش؟ باش كتقادد كاملة. سبحان الله، ملي كتعمل يدك هيدا لا الخبز ولا الحرشه كتمشي بحال هاد الجهة بحال هاد الجهة، صافي كتقادو مزيان. غنحيدو هذيك اللي غتبقى علينا، راه حاجة طبيعية، ضروري غتبقى السميده في المقله، ولا هما مالين الحرشه بيدهم تيكونوا يبيعوها، تبقى كلشي حداهم مرمد بالسميده. هذه راه مسالة طبيعية. دابا صافي غادي نردوها على النار، نوليو معكم ان شاء الله. والان بعد ما طابت من تحت، انا غنوريكم الطريقة باش نبقاو نقلبوا الحرشه. عندي هاد اللوحة هادي كنقلبها بها، كندير لها هيدا، كنشبر طرابوس كنقلبها، ها هي كتجي مرة سهلة. غادي نولي ندير ها هي الطريقة ديالها مرة سهلة. والان بعد ما طابت ها هي، كتجي رائعة. بسم الله غادي نقسمها وتشوفوا كيفاش غتجي، تشوفوها. ها هي كتجي سبحان الله رطبه وشيشه. هذه بالخميره البلدية، انا كتعجبني الخميره البلدية والنافع، كتجي رائعة. النافع على حسب السميده كدور في المصران، وإلا عملتي لها النافع ما كتاثرش عليك، واخا تاكل منها اللي كليتي بالصحة والراحة.